السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ تاسع ما زلنا يا مس في درس المعادن. اليوم إن شاء الله رح نبدأ بجزء جديد منه، بس قبل ما نبدأ رح نراجع بشكل سريع الحكي اللي أخذناه في الحصص السابقة. أخذنا عن مفهوم المعدن، والمعدن هو كل مادة حكينا صلبة طبيعية نقية لها تركيب كيميائي محدد وشكل هندسي ثابت ومن أصل غير عضوي. تعرفنا على بعض الصفات الفيزيائية للمعدن، منها اللون اللي كانت تتميز لبعض المعادن، ومنها الحكاكة وهي لون مسحوق المعدن، وآخر شيء حكينا عن القساوة، ورتبنا بعض المعادن في جدول موس اللي حكينا عنه، جدول مهم جدا. اليوم إن شاء الله رح نبدأ بالتوبيك الثاني يلي هو التمييز بين المعدن والصخر. مفهومين لازم تعرف الفرق بينهم يا تاسع. المعدن أخذت شو يعني معدن، وعرفت خصائصه، وعرفت شو هو. الصخر، ما هو الصخر؟ احنا أخذنا عنا 3 أنواع من الصخور، رسوبية ونارية ورسوبية. ما هو الصخر؟ ركز معي بالصورة اللي قدامنا. هاي الصورة للصخر الجرانيت. إذا أنا أخذت منه عينة وفحصتها رح ألاقي عندي بلورات لأكثر من معدن، منهم معدن الفلسبار اللي هو الأورتوكليز اللي أخذنا عنه في مقياس موس، البيوتايت، ومعدن الكوارتز. بس تنتج من هذا الحكي إنه الصخر مكون من معادن، هو خليط من أكثر من معدن. هذا الحكي بالنسبة لصخر الجرانيت اللي هو صخر ناري، بينما ممكن يكون بيتكون أيضا مش بس من مواد معدنية بل أيضا من مواد عضوية موجودة ومخلوطة بين مكونات الصخر. معناته الصخر هو كل مادة طبيعية صلبة تتكون من معدن واحد أو أكثر، وممكن إنها تحتوي على مواد عضوية. من أهم المفاهيم يا تاسع في مادة علوم الأرض دورة الصخور في الطبيعة. ماذا نعني فيها وكيف بتحول الصخر من نوع إلى آخر؟ بدنا ندرس الشكل التالي دراسة معمقة. انتبه معي. في عندي من الشكل بلاحظ إنه أي صخر سواء كان ناري أو رسوبي أو متحول، إذا صهر يتحول إلى ماغما، بينما الماغما إذا بردت بتعطيني نوع واحد من الصخور يلي هو الصخور النارية. أي من أنواع الصخور ناري أو رسوبي أو حتى متحول، إذا تعرضوا يا مثل ضغط وحرارة عاليين بس ما وصلوا لمرحلة الانصهار، انضغطوا كتير وحرارة عالية، بتحولوا لصخر متحول. إذا الصخر الناري أو الرسوبي أو المتحول اتعرضوا للتجوية والتعرية والترسيب اللي هي العمليات الجيولوجية سواء الخارجية أو الداخلية، بينتج عنهم الرسوبيات. والرسوبيات عبارة عن فتات صخري يعني صخور متفتفتة، صخور مكسرة، تمام، سواء كانت حصى، سواء كانت رمل، سواء كانت أي صخور بأحجام صغيرة، هاي بسميها فتات صخري. الفتات الصخري إذا اختلط بمواد عضوية أو مواد معدنية، هاي المواد بتعمل عمل الإسمنت، بتدخل بين هاي الفتات الصخري بتكون لي مادة اسمها الرسوبيات. هاي الرسوبيات إذا تعرضت طراس يعني ضغط، سمنة يعني هي وجود هاي المواد العضوية أو المعدنية بين شقوقها، بيخليها تتلاصق الفتات الصخري مع بعض، تتصخر وتتحول إلى الصخر الرسوبي. معناته أنا عندي دورة الصخور في الطبيعة يا مس بتفسر لي سبب نشأة الصخر الناري والصخر الرسوبي والصخر المتحول، وبتفهمني إيش هو الماغما وما هي الرسوبيات. الصورة اللي أمامك صورة مهمة جدا بتلخص العمليات كاملة. وإلى اللقاء إن شاء الله في الحصة القادمة.